السلام مجددا الخوت، كيف حالكم؟ مزيان. كما قلت لكم الدرس ديال اليوم هو كونديشنال، يعني الجمل الشرطيه. غادي نشوفوا ان شاء الله لي تايبس ديال هاد الكونديشنال، يعني شحال من طيف عندنا، وغنشوفوا مناش كيتكون هاد الكونديشنال. اولا كونديشنال يعني الجمل الشرطيه كاين تو كلوز، يعني كاين conditional clause and the main clause، وبيناتهم اف، اما تكون بيناتهم اما تكون في الاول ديال الجمله الشرطيه. يعني كلوز ماشي جمله هي سنتنس. كلوز يعني بحال قلتي واحد الجزء من سنتنس، اذا كلوز ماشي سنتنس. كلوز ولا فريز ماشي سنتنس. هذاك فريز شبه جمله، وكلوز جزء من سنتنس. مفهوم؟ هادو هما لي تايبس اللي عندنا في الكونديشنال، يعني بالنسبه للسنه الثانيه بكالوريا. conditional type 0, conditional type 1 and conditional type 2 and conditional type 3. ركزوا معايا شويه مزيان وراه غتفهموا ان شاء الله. وغنبداو conditional type 0. بالنسبه للconditional type 0 فهو اسهل ما يكون، يعني هو السهل في conditional 1 2 3. هذا كنستعملوه الا نهضروا على general truth، يعني الا كنتو كتعقلوا على الدرس اللي قدمت في الاول ديال simple present، فهو نفس الشيء. يعني الحاله الاولى اللي كنستعملوا فيها simple present هي فين تكون عندنا general truth، يعني حقيقه عامه. مفهوم؟ يعني هاد كما قلت لكم هاد conditional type 0 كنستعملوه الى عندنا حقيقه عامه. فمثلا المثال اللي عطيتكم if you hit ice it melts. ice melts if you hit it، يعني الى حنا سخنا الماء كيذوب. الى لاحظتوا في الاول درت if you hit ice it melts، يعني هنا if close منين تتبدا في if close يعني راه ضروري كدير كاما عاد مين close، ولكن الا بديتي بمين close ما كاينش مشكل وما ديرش كاما. مفهوم؟ كما قلت لكم هذا كيستعمل simple present، فهو ساهل. بحال المثل اللي قلت لكم ديال اللي قلت لكم ذاك النهار if you put water in the fridge it becomes solid. if you put water in the fridge it becomes solid، يعني نفس الشيء. يعني كما قلت لكم simple present في جوج حالات وهي حقيقة عامة أو حقيقة علمية. مفهوم؟ هذا بالنسبة للconditional type 0. كاين المثل الثاني اللي هو if you touch fire you get burned. if you touch fire you get burned، يعني هنا إلا قستي العافية غادي تحرق. يعني حقيقة عامة، يعني ما يمكنش تقيس العافية وما تتحركش لما يطريك شي حاجة اللي يديك ولا. مفهوم؟ يعني هذه حقيقة عامة. كما قلت لكم conditional type 0 فهو بحال simple present في الحالة ديال general truth و general science، يعني حقيقة عامة. مفهوم؟ هذا فيما يخص conditional type 0. دابا conditional type 1. conditional type 1 في الاف clause كنديرو present simple present and the main clause future simple. مفهوم؟ في السبب present simple وفي النتيجة future simple. مفهوم؟ or simple future. بالنسبة ل if clause present simple main clause future simple. مثال an example. عندنا هاد الاكزامبل ديال conditional type 1. يعني كما قلت لكم في الكونديشنال تايب 1 كنديرو في الكلوز الاول simple present، الكلوز الثاني simple future، يعني السبب والنتيجة. if you are late you will miss the train or you will miss the train if you are late، يعني إلا تعطلتي راه غادي يغادرك القطار ولا ما غاديش تلقى القطار. مفهوم؟ يعني سبب إلا ما جيتيش بكري النتيجة غادي يغادرك القطار ولا غادي يفوتك القطار. مفهوم؟ بالنسبة للconditional type 2 كاينة if clause كنستعملو فيها past simple، كاين mean clause كنديرو the models would. مفهوم؟
بالنسبة للاستعمال ديالها فاش يكون hypothetical and unreal past، يعني كنستعملوها إلا بنا نهضروا على unreal past، يعني past غير حقيقي. مثال: if I had money I would buy an airplane. if I had money I would buy an airplane or an Iceland. المهم if I had money I would buy an airplane، يعني إلا كانوا عندي الفلوس غادي نشري طائرة، ولكن الحقيقة أنا ما عنديش، يعني ما يمكنش نشري طائرة. يعني كما قلت لكم هذا يعني unreal past، يعني واحد الباست اللي هو ماشي حقيقي. مفهوم؟ كما قلت لكم في ذاك سميتو يعني تيكون هات بلس وود. هات يعني سيمبل باس في الكلوز اف كلوز، ومين كلوز سنستعملو فيه وود. مفهوم؟ هذا بالنسبه للمثال الاول. نعطيكم مثال ثاني: if I were you I would go to a doctor. if I were you I would go to the doctor. يعني بحال مثلا الا شتي شي صاحبك مريض ولا هكذاك، يعني بتقول لي كون انا بحال كون مشيت للطبيب. ولكن واحد الحاجه، علاش درناها و وما درنا ووز؟ بالنسبه لاي كتكون معاه ووز، علاش درنا و؟ علاش؟ لان هذا unreal pass، يعني باس غير حقيقي. يعني الباس غير حقيقي في الكونديشنال كنستعملو و بلس ووز. مفهوم؟ ما كنستعملوش ووز حيت هو كتسميتو باست غير حقيقي، داكشي باش نستعملو و. مفهوم؟ عندكم ديروا was. if I was you I would go to the doctor. no, if I were you, because it is unreal past غير حقيقي. مفهوم؟ Morocco would be great if all citizens were educated. Morocco would be great if all citizens were educated. يعني المغرب غادي يكون مزيان كون كل المواطنين قاريين، ولكن ما قاريش ميمكنش يكون مزيان حيت هو unreal past. مفهوم؟ دابا conditional type 3. إلا لاحظتوا معايا بأن conditional type 0 كنستعمل ليها بنهضروا على حقيقة عامة. conditional type 2 type 1 simple present plus simple future، يعني سبب النتيجة. conditional type 2 إلا عندنا unreal past، يعني واحد الباست اللي هو غير حقيقي وبنا نهضروا عليه conditional type 2. بالنسبة للconditional type 3 فهو مختلف تماما، فكنستعملو مع الباست، يعني هو كيجي في الباست بجوج لي كلوزات. يعني if clause past perfect mean clause would have past plus past participle of the verb. مفهوم؟ هذا هو الفرق اللي بيناتهم بالنسبة للفورم ديالهم. بحال مثلا إلا قلت لك if you had studied well you would have had a good mark، يعني هاد الكونديشنال تايب 3 تنديروه للريغريت، يعني الندامة على شي حاجة كاينة في الباست، يعني ندمت علاش ما درت واحد الحاجة. يعني يكون انا خدمت مزيان غادي ناخذ نقطة مزيانة. if I would have enough I would have coded train if I had not been late. I would have coded train if I had not been late، يعني انا غادي نكون شديت التران كون ما تعطلتش. if I had taken advantage of summer vacation he would have found things easier، يعني لو كان هو خدم مزيان في العطلة غادي يلقى كلشي بخير وعلى خير. بحال مثلا التلاميذ اللي كيخدموا في العطلة، يعني في الوقيته ديال الدراسة كتلقى عنده فلوس وبخير وعلى خير، يعني ما كيكونش عنده حتى شي مشكل. بالنسبة للنيجاتيف فكنزيدوه كنزيدو قبل the auxiliary verb. مثلا if I had taken advantage of summer vacation he would not have found things hard، يعني مادام not النيجاتيف ديال hard هي easier، يعني the opposite. مفهوم؟ بالنسبة كما قلت لكم النوت فكيستعمل من قبل auxiliary verb. مفهوم؟ هذا بالنسبة لكونديشنال، ونتمنى ان شاء الله تفهموهم. ايوا ما تنساوش واحد سبسكرايب للقناة ولايك وشير الفيديو. تبارك الله عليكم.